شوف الانسان اللي يشوف الناس المطلقين هذو ماهوش ملاح، surtout المراة. يعني هذا الطلاق هذا يقدر يصرى لاي واحد، تقدر غدوه يصرى لبنتك، لمرتك، يقدر يصرى لاي واحد، ليماك، لاي واحد. شوف الانسان لازم يبدل النظرية تاعو، النظرة تاعو يبدلها في الانسان المطلقة. الانسان المطلقة هذه من جاية؟ كلمة مطلقه جاية من انسان فشل في الزواج تاعو. نزيد نعاود، كلمة مطلقة جاية من إنسان فشل الزواج تاعو. كيف فشل الزواج هذا يسموه مطلق. ما نقدروش حنا واحد متزوج نقولوا متزوج، ما كاش اسم واحد، كان اسم واحد اخر نسموه. يعني الإنسان اللي طلق ما صدقلوش الزواج تاعو عادي، خلوه يقدر يعاود يعيش حياته ويشوف. علاه تشوفوه بالنظرة العيانة، علاه ترجعوا فيه كاع الصفات. واش دخلك؟ انت كنت معاه، عايش معاه، طلق معاك، طلقت معاك، انتم واحدة طلقت الشو كاع فيها، ترجعوا فيها كاع الصفات. يا سبحان الله، هذا خير ربي وهضر عليه الطلاق، هذا طلاق جديد ولا؟ يا اخي ربي هضر عليه وحنا من الاف السنين نسمعوا به هذه الامور، وهذا طلاق عالمي. سبحان الله سيدي. وعلى ما تقولوش قاوريه كطلق باللي ماهيش مليحة، او سبوا قاوريه كطلق ماهيش مليحة، ثم قاوريه تدوها مطلقه ولا مطلقه ولا مخنجقه، وجزائريه ماهيش مليحة ولا عربية ماهيش مليحة. لا لا يا اخي الكريم، non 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 non، خلونا من الجيحه هذايا. وزيد حنا عندنا تناقض، الام الجزائرية ماذا بها بنتها مطلقه يتزوجوا بها، وليدها ما يقدرش يتزوج بحدا مطلق. علاه يا اخي هذا الطلاق هذا يا اخي ربي دارو، وهذا الزواج يقدر اي واحد يطلق فيه. سبحان الله يا سيدي. وغدوه تقدر على بنتك، على اختك، على كاع الصوالح. لازم حنا نتعلموا نشوفوا باللي هذا الانسان طلقت جاي من كلمة زواج فاشل، هذا الانسان طلق جاي من كلمة زواج فاشل، وما فيهاش عيب. يعني صافي بادر باللي كيطلق ماهوش مليح، الله غالب، هذه الانسانة ما تفاهمش. كاين ناس راهم مزوجين عنده 50 سنة زواج، عايش الهم والميزيريا، ما حبش يطلق غير على جال كلام الناس. كان حامل الذل وحامل كلش غير على جال كلام الناس. واش هذا صاحبي؟ تحبوا تعيشوا كاع حياة تاع الناس. عيب عيب اصاحبي، عيب. احترموا الناس، احترموا الناس. راه كاينه ناس راهي تعاني وتسوفري غير على جال الكلام تاع الناس هذه، ماش راهي شاده وحشمانه. علاه اخي تقبلوها غير في الناس، روحتكم تولوا كون جات عندكم ترجعوهم كاع ملاح، وعند الناس ماهمش ملاح. هيا ترباو علينا. هيا.